22% من الموظفين يعانون من الانخفاض بالأداء الوظيفي ومشاكل إدارية أدت إلى الشعور بالقلق ومشاكل كثيرة. أرشدني هو عبارة عن تطبيق اشترك به العميل يهدف لرفع كفاءة الأداء الوظيفي وتحسين جودة الحياة عن طريق جلسات توجيهية متخصصة بواسطة مدربين أكفاء متخصصين حاصلين على شهادات احترافية معتمدة. وثق أن الجلسة التوجيهية ما بينك وبين المدرب عالية السرية، بالإضافة أنها تكون حضورية أو عن بعد على حسب رغبة العميل. أرشدني لاستدامة الأداء الوظيفي.